في مشكلة بتواجه بعض الناس لما يجوا يتفرجوا على أي عمل فني، مسلسل أو فيلم أو أيا ما يكن، بيبدأ إن هو يتأثر قوي بالشخصية اللي بيتفرج عليها، وبيبدأ إن هو يحس إن هو الشخصية وبيندمج وبيعيط وبيتضايق وبيتقمص جدا اللي هو بيشوفه، لدرجة إن هو لما بيخلص المسلسل أو الفيلم بيبدأ إن هو يقعد فترة كبيرة جدا بالشخصية اللي اتفرج عليها مش اللي مثلها. طيب قبل ما نتكلم في الموضوع ده ليا رجاء بسيط جدا، يا ريت تنزل تعمل لايك للفيديو، لان اللايك هو اللي بيساعد ان الفيديو يتشاف اكتر واكتر، ولو مش مشترك في القناه تشرفني جدا بانك تشترك في القناه. نكمل موضوعنا. فكره انك تتاثر بالشخصيه هو ده اللي بيبقى العمل الفني عايز يعمله. اي صانع عمل فني، اي ممثل، اي حد بيمثل بشكل عام بيبقى عايز الناس تتاثر بيه. ففكره ان انت اتاثرت بالناس او بالممثلين اللي بيمثلوا، فانت كده الممثل نجح ان هو يأدي اللي هو بيأديه. طيب هل انت كمتفرج كفنان مش كمتفرج عادي المفروض ان انت تتأثر؟ لا، الفنان المفروض ان هو بيبص بنظرة فنان، بتبص عشان تتعلم، بتبص عشان خاطر تستفيد من اللي هو عمله بالعمل ككامل، اخراج، اضاءة، ديكور، مكياج، ملابس، اكسسوارات، تمثيل، كل ده انت بتتعلم منه. ولكن المتفرج العادي وارد ان هو يتاثر جدا بالموضوع، وارد ان هو يندمج جدا معاه. هل ده صح ولا غلط؟ كتر ده غلط، كتر ده بيتعبك، بيخليك هش نفسيا، لان انت بتتعايش مع شخصيات كتير بشخصيتك وانت بتتفرج، مش وانت بتمثل. وانت بتمثل ده حوار تاني وموضوع تاني خالص، ولكن وانت بتتفرج مطالب منك ان انت تتفرج بعين محايده لو انت متفرج عادي، بحيث ان انت ما تتاثرش قوي فتتعب. ولكن الممثل لو اللي بيتفرج عليه اتاثر بيه فهو كده نجح. بس انت كمتفرج عادي خليك محايد جدا وتتفرج لاجل الاستمتاع او التسليه او التعلم. لو فنان انت بتتفرج بشكل اساسي بعين فنان عشان خاطر تتعلم. موضوع مهم جدا لازم الناس تركز فيه، وخاصة الفنانين وخاصة المتفرجين العاديين، لان طبعا دي مشكلة ممكن تجيب لك امراض نفسية بعد كده، فلازم تخلي بالك قوي من الموضوع ده. وبس كده، اعمل لايك وشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن، واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام عليكم.